كذا دائما تنقل حكامك ولا تطيع ولاة امرك. معركه للمسلمين انقلبت من نصر مؤزر الى هزيمه بسبب عصيان ولي الامر، عصيان النبي عليه الصلاه والسلام. قال لهم الرسول عليه الصلاه والسلام اجلسوا فوق جبل الرماة، لو تشوفون نوزع الغنايم لا تنزلون. خالفوا امر الرسول عليه الصلاه والسلام ونزلوا يوم بس حسوا انهم فازوا. من اعظم الخسارات خساره حمزه بن عبد المطلب اللي نصر الرسول عليه الصلاه والسلام سنوات، انزلت هذه المعركه بسبب عصيان ولي الامر. كلها تربيه رغباتهم وشهواتهم. اذا قال لك ولي امرك حاجه قل له تم، حتى لو تشوفها ما هي صحيحه قل له تم. ما تعرف ايش الحكمه وايش الخطط اللي يسويها. دائما نقول سمعا وطاعه ولبيه ولك عبره في الاخرين. هذا جبل الرماة. تشوفونه ولي الامر مهما قال لك من قوانين صارمه تعرف ان لها نظره مستقبليه يناظرها هم. انت ما تناظر ولا تسال ليش وكيف وشلون يا رسول الله كيف متى ننزل. خلاص قال لك لا تنزل لا تسوي هالشيء لا تسوي شيء، امتنع عنه.